السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. واحد العرض ممتاز، عرض بريطما 180 متر. خليكم معنا، تابع الفيديو حتى النهاية. عرصة أولاد طيب، بما أسميها عرصة أولاد طيب. هاد البريطما فيها 180 متر اخوتي، الطابق الأول، مجهز الماء والضوء، الروعة في ال finition. تابعوا معنا البريطما حتى النهاية. فيها صالون كبير بلدي وصالون كبير رومي و séjour. كما كتلاحظوا معنا خوتي، كندخلوا كنلقاو صالون رومي، ال fauteuil كبير والصالون كبير بلدي. البريطما مشمشة نهار كامل، جوج واجهات. الطابق الأول فيها ثلاثة بيوت كبار وجوج بانكوات وكوزينية سلام بالكور. خليكم معنا حتى نهاية الفيديو. إذا هذه البريطما ديالنا كتواجد منطقة أولاد طيب، راها مشمشة نهار كامل، والشارع الرئيسية اللي كيدير إفران موزار اخوتي. لاحظوا قبص ممتاز، فيها قبص البلدي والرومي. هذا الصالون البلدي المغربي، ما شاء الله اللهم بارك. هاد البرطمان خوتي راها فيها 180 متر، top ال finition، شوكية، فيها صالون بلدي كبير وريديات كبير، ال sanitaire فيها ممتاز، النوعية ديال الخشب فيها كذلك ممتازة. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم هاد البريطان خوتي، ما تنساوش تدعمونا وتحبسونا. لاحظوا خوتي، لاحظوا لها الزخرفة المغربية ديالنا، ما شاء الله اللهم بارك. ها انتم اخوتي جاية بواحد الديكور ممتاز هائل بزاف. هاد البريطما راه كتواجد منطقة أولاد طيب اخوتي، بما اسميها عروسة أولاد طيب، الروعة في ال finition. ما تنساوش تدعمونا اخوتي. وكنلقاو هنايا عاوتاني صالون بلدي ورومي وال séjour. مولاها راه كيبيعها بدون اساس اخوتي، انت فرش على الذوق ديالك. الله يسهل على الجميع، الله يغني الجميع، اللي عنده الله يزيدو، اللي ما عنده الله يفتح عليه. هذه هي سنة الحياة. وهنايا كنلقاو، لاحظوا اخوتي الصالون تبارك الله كبير. لاحظوا هذا الصالون رويمي، هانتوما ما شاء الله صباغه الخيال. كندخلوا كنلقاو على يدنا séjour، ممكن دير salle à manger تما او séjour صغير. هذه بريطما كتواجد منطقة أولاد طيب اخوتي، هانتوما حدا بلاصة التلفازه، ممكن دير تما séjour او salle à manger. كاينه التريه، هادي دخل الباب ديالنا، الخشب فيها ممتاز. البريطما مشمشه النهار كامل. لاحظوا ما بين البيوتا والصالون كاين واحد ال espace كبير. كنجيو هنا خوتي العزاز المشاهدين الكرام ديالنا، لاحظوا نوع الخشب اخوتي. هذا البيت الاول، والبيت الاول مفرش وكبير وضاوي النهار كامل. بحكم هاد البريطما فيها 180 متر، فيها ال cour ديالها خاص بالبريطما ماشي مع الجيران. لاحظوا البيت الاول مفرش وجاي كيطلع على ال cour، وال cour ديالك خاصة بك بالبريطما، مشمش النهار كامل. نتمنى المشاهدين الكرام ديالنا ما ينساوش يدعمونا ويحفزونا. في داركم نتوما ديما، لاحظوا ديال ال cour، في داركم نتوما ديما كنبحثوا على الجديد، شعروا ديما جديد. نتوما جالسين في داركم وانا كنتسرى بلاصتكم. هذا البيت الاول، مولاها جا خصيصا من الديار الاوروبية للبيعه فقط. الله يفتح على الجامع، الله يغني الجامع. 180 متر مجهزة بالماء والضوء، منطقة أولاد طيب. هذا البيت الاول كما كتلاحظوا، السيدة عطيها حقها صراحة الله، كلمة ديال حق تقال في هاد البريطما. نوع الخشب ممتاز كذلك، صباغه الخيال، بريطما كاملة فيني بصباغه الخيال. هانتوما اخوتي دابا غندخلوا للكوزينه ديالنا. لاحظوا يعني ما بين الصالون كاين الاتساع. كنجيو هنا كنلقاو الكوزينة، لي كوزينه صراحة الله كل حاجة في البليصه ديالها، بال sanitaire ممتاز، بال cour ضاويه مجلجه كاملة، فيها salle à manger. هاد البريطما فيها 180. كنذكر المشاهدين الكرام ديالنا وخوتي العزاز، لاحظوا يعني جاي potager، جاي ديك بلاكارات لتحت والفوق، جاي dégradé بال noir والكحل. ال potager فيها ممتاز، قشور الحوت اللي الثمن ديالو راه كيعرفوا المشاهدين الكرام ديالنا، كل حاجة بليصه، البلاكارات الفوق والتحت، و salle à manger في الكوزينة وضاويه وفيها cour ممتازة. هاد البريطما راه فيها 180، الطابق الاول 180، جوج واجهات. وهنا كنلقاو ال cour مشمش النهار كامل. هذا الخوتي ال cour ضاوي النهار كامل، ال cour ديالك فقط، ما معاك حتى شي واحد فيه. مول البريطما راه مخرج على برا ال cour، داير فران. كما كتلاحظوا المصبانه، لاحظوا الكوزينه، فيها الكوزينه. بالنسبة للبريطما راها installation ديال التلفزيون في الكوزينه، في البيوت، في الصالون، في ال séjour، في جميع المرافق ديال البريطما، والانترنت اخوتي، الويفي. ها بلاصة التلفازه في الكوزينه. لاحظوا النوعية ديال الخشب ممتازة كذلك. هاد البرطمان راه فيه 180 متر اخوتي، كتواجد منطقة اولاد الطيب. ما تنساوش تدعمونا وتحفزونا. كنجيو هنا كنلقاو حمام ال sanitaire ديالو ممتاز كذلك، وطواليط روميه، حمام زليج كامل ال vasque ديالو بال sanitaire فيه ممتاز. هذا الحمام. وكنجيو هنا كنلقاو البرطمه الثانية اللي كذلك هي بالحمام وبالبانكو، وبرطمه بيوتا فيها كبار. البرطمه صراحة الله راه ممكن دير جوج بيوتا في البيت، يعني جوج من ناموسيات في البيت. الانسان اللي عنده الوليدات ديالو، الله يخلي جميع المسلمين والمسلمات الوليدات ديالهم. وهذا الحمام في قلب بيت النعاس. نفتح لكم شوف الحمام دابا الان. وهذا الحمام قلب طويط رومية من جوج كامل. هذا الحمام في قلب بيت النعاس. وكنجيو هنا كنلقاو بانكو كيطلع للشارع. هاد البرطمان كتواجد منطقة اولاد الطيب. لاحظوا خوتي البيت الثاني بيت كبير وضاوي النهار كامل البريطمان بحكم الشوكيه، وفيها ال cour وجوج فراسط وجوج بانكوات مجهزة بالماء والضوء. 180 متر. الله يفتح على الجميع، الله يغني الجميع. ما تنساوش تدعمونا خوتي. لاحظوا البيت فيه البيت النعاس وبرطمه كبيرة صراحة الله، الخشب ممتاز باغا الخيال. ما تنساوش تدعمونا. وكنجيو هنا كنلقاو البيت الثالث كذلك تا هو في البانكو. هانتوما كاين بيت النعاس وكاين ال espace كبيرة من هنا ومن كما كتلاحظوا مع المشاهدين الكرام ديالنا، وكاينه بلاكره من الارض حتى السقف، ونوعية ديال الخشب نوعية ممتازة صراحة الله. هاد البريطمه مولا عطاها حقها. وما تنساوش مشاهدين الكرام ديالنا، هذا راه جا خصيصا باش يبيع البريطمه ديالو، راه مجهزة الماء والضوء. الناس اللي كيقلبوا على المساحة الكبرى، هذه بريطمه راه ممتازة، فيها 180 متر كما كتلاحظوا البانكو خوتي على الشارع. اذا خوتي هاد البريطمه قلت لكم 180 متر. لاحظوا القفص ديالها كله بلاكا، يعني كاملة دايرة الدار كاملة بلاكا ومشمشه ودايره كاملة les spots. اذا خوتي هاد البريطمه 180 متر، مولاها طالب 58 مليون قابل للتفاوض. ما تنساو تدعمونا وتحفزونا. 180 متر شوكيه فيها كما لاحظتوا مع الفيديو، فيها كلشي ممتاز. ما تنساوش تدعمونا وتحفزونا خوتي. اي واحد عنده اي عقار ما عليه يتصل برقم الهاتف، حنا نتكلفوا به. الله يفتح على الجميع، الله يغني الجميع. اذا كما كتلاحظوا خوتي هاد البرطمان راه ممتازة كما قلت لكم 180 متر. دمتم في رعاية.